والصعب بيك انحل، يا صقر العرب والصعب بيك انحل، يا نوعك نادر وبالديرة ما يحصل، يا نوعك نادر وبالديرة ما يحصل، شجاع وبيك غيرة شي من ينخاك، قول وفعل عز اليا نطق يفعل. اهلا وسهلا. يا الله وسهلا. سيدنا تفضل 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 كم الساعة؟ تفضل تفضل. انا والله انا معزم قاعد هاي صار سووني خطاب. الله يحييك الله يحييك الله يحييك. نعم. اهلا وسهلا. اجركم الله عن الفاتحة. جزاكم الله خير. اهلا وسهلا اهلا ومرحبا اهلا وسهلا حياكم الله. جزاكم الله بالخير. جزاكم الله بالخير. جزاكم الله بالخير. الله يسلمك. الف هلا بك. عشان صاير بس خلنا صاير. انا ادري هذا يمك الجمال الله يعينك وانت راعيه ولك ولاهلك، بس والله يم خطار من بغداد ومسوى عشاء وانا معزم هنا. الله يسلمك طول عمرك. خاتمة الاحزان ان شاء الله. خاتمة الاحزان. والعباس كان صار الله يعينك. ساعة صار روح الحسين. وانا معزم واحد منكم وانا عندي خطار مسوي عشاء. اهلا وسهلا. كبير الهدف. اي على راسي. الله يسلمك. في الله. الله يسلمك. نعم كل اللي ماكو طلب بيناتنا احنا ابد ابد، احنا اهل ماكو طلب بيناتنا. في الله. اهلا مرحبا. اهلا وسهلا اهلا وسهلا اهلا وسهلا. ابو محسن يمك انت مو ابد ما امشي ما يم الله. رغبة قسما بالله. اخو فاطمة والله قعدتك لا تنمل. الله يحفظك. وقعدتك لذيذة على القلب، بس والله امشي عطلوني، بس انا عندي خطار من بغداد وسوى عشاء. احنا واحد احنا اعزيكم واخذ ما بخاطركم واروح، ونعم منكم كلكم ولا هذا اخوة فاطمة.